السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اخوتي اخواتاتي، اللهم صل وسلم وزيد وبارك على سيدنا محمد. اخوتي الله يحفظكم، الله يستركم هاد المرضى، والله ينجيكم، والله يعافيكم، والله يشوف من حالكم اخوتي. ها انتم اخوتي، ها انتي اليوم جبت لكم اليوم اخوتي اخواتاتي فرماسيا الفقراء، فرماسيا المساكين جبت لكم اخوتي، وتابعوا معايا. حق الله العظيم اخوتي اخواتاتي، اقسم لك بالله الى هاد الوصفه هادي قلتها للمراه والبارح ودارتها، وقالت لي والله يا الحاجه الا كنا كلشي طايحين في الدار صافي برينا ولينا بخير على خير. ها انتم اخوتي اخواتاتي، هادي هي اش كيقولوا لي هادي، شوفها شتيها معروفه هادي، معروفه اخوتي اخواتاتي. هذا اخوتي اخواتاتي الشيح، شتي الشيح كلشي هذا مغسول مصوب مكاد، كديروه هنا تحط، سمحوا لي. هذا اخوتي اخواتاتي الزعتر، هذه اخوتي اخواتاتي الخزامه صايبينها مكدينها. هادو اخوتي اخواتاتي حبيبات تاع القرنفل، ها هما. هادو اخوتي اخواتاتي عشيبه تاعت الارض، الباديانا. هادي اخوتي اخواتاتي المروت، حنا تنقولوا لها في البلاد المروت. ها انتم اخت الصيدليه ديال فرماسيان تاع المساكين. ها هو اخوتي جبت لكم هذا اخوتي. شنو هو السيترون؟ هو سمو لك بالله ما نسمح لكم دنيا اخره اخوتي الا ما درتوش هذا، وما وليتوش لاباس، والرواح ما يبقاش داك الماء الكيسير اللي من اخر داك العطيس. ها انتم اخوتي هذه سيترونه غديروها هنا. انتم اخوتي اخواتاتي كاتو معايا شنو درتو انا اخوتي اخواتاتي، زدت لهم وزدت واحد شويه تاع الماء الزهر هنايا. هذا درت الماء الزهر، ما عندكمش الماء الزهر ديروه مع هادي اخوتي اخواتاتي. هما اخوتي اخواتاتي هادي عرفتي شنو هي؟ هادي الخزامه فيها زيت الطيار، والله اخوتي اخواتاتي. هذا شيفه من عند الله، جبتو لكم شيفه اخوتي اخواتاتي. هاو ديروها. الله الله اخوتي اخواتاتي، قسما بالله منو تجميل. الله اخوتي اخواتاتي، الله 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 الله. والله اخوتي اخواتاتي ما نخلي عليكم على شي حاجه اللي غنديرها وما نقولهاش لكم بصفه نهائيه. سمو لك بالله اخوتي اخواتاتي، وانا راه غير الفرن ديال الضو هذا باش كنصور معكم. ها انتم ها الله اخوتي اخواتاتي، منها تجميل، منو اخوتي اخواتاتي زين توضاو به، كينقي داك الميكروب اللي في الارحام ديالنا. هذا الشيء اللي درت لكم هنا، توضاو به وبوخوا عليه، حطوه في الدار، سدوا عليكم الشراج بقاو هكا اخوتي. الله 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 يا اخوتي، الله والله يقسم لك بالله. الله اخوتي، الله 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 الله. والله ما يبقى فيكم الرواح، والله ما يبقى فيكم ديك الحركه، والله ما تبقى فيكم ديك اللهفه اللي كتكون هنا، والله ما يبقى فيكم الماء كيسيل من القوات، والله ما تبقى فيكم الكحبه، نساء رجال ودراري صغار وكل شيء. ها انتم اخوتي راه دابا وقتها سهله، هذه المريته راه كاينه موجوده. هذا الشيح موجود، ما زدت لكم شي حاجه اللي غريبه. هذه الخزامه
ما لقيتوهاش هكا جيبوا 2 دراهم ولا 3 من عند العطار. هذه الخزامه غير انا فضلت الخضر. دابا وقت الربيع وقت كلشي كيتباع خضر عند العطارين. هذا الزعتر صافي، ما كاين حتى شي حاجه اختي غريبه جبتها لكم ما هياش كاينه عادي تحلو فيها. هذه خوتي خواتاتي هذا القرنفل، هذه نجمه الارض باديان. هذه هي الباديان اللي كتسمعي تيقولوا الباديان هي هذه. والله خوتي خواتاتي نص ديال السيترونه، شويه الماء، ديروا بوطه صغيره. هانتوما خوتي تبارك الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله خوتي. ها نوريكم، شوفوا تبارك الله. ربي يا خوتي خواتاتي ها خم عليكم بالله لا ما ديروا هذا. الله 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 يا سيدي يا ربي على النعمه تاع سيدي ربي. والله النعمه خوتي خواتاتي تاع سيدي ربي، النعمه هذه خوتي قسما بالله. شوفوا الشيح المعقم الزين الحبيب الغالي، الشفاء اللي في هاد الاعشاب اخواتي خواتاتي. دخلت عليكم بالله الا ما درتوها وما وليتوش لاباس ما سمحوش ليا اخواتي خواتاتي. وصفه طبيعيه فعاله، ديروها ونعسوا. شتي هادي ديروها ونعسوا خوتي خواتاتي. هذا راه الطرف تاع عندك وتنساو هذا الطرف ديال السيترون. السيترون راه يا سلام، الحامض راه يا سلام معقم، القرنفل معقم، الشيح يا سلام، الخزامه فيها زيت الطيار يا سلام، الزعتر يا سلام. واحسن هادشي كيدخل لكم معاه هكا القرجوطه، كيدخل لكم كيمشي احسن ما تشربوا. انا كنصحكم بهاد الوصفه خوتي خواتاتي، بخوا عليها وتوضوا بها. النساء راه زوينه زوينه، الميكروب اللي تيكون عندنا في الارحام ديالنا راه تيخلي الارحام ها تبخو بوخو. غدا تاني عاود تديري في الليل، غدا ديري خليه يومين 3 ايام، الصباح صفي منه وطيبيه، ضربي عصفورين بحجر شافي. هذا الرواح تنوضي منه ومقوي. هو القرنفل كيطلع المناعه، هو هذا الباطيان كيقوي المناعه في البلاصه، كتطلع لك المناعه، كتطلع على هاد المرضى وعلى هاد الشيء. ما عاد يجيك ان شاء الله حتى شي حاجه اخواتي خواتاتي. والو تمشيو عند العطار تشريو هاد الشيء. ها انتم اخواتي خواتاتي، ها انتم اخواتي خواتاتي، كل عشبه نابته. شوفوا الشيح كل عشبه نابته فيها راح الله راح الله راح الله يا اخواتي خواتاتي. الله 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 اخواتي خواتاتي. الله العظيم اللي قالوا المثل دار يجي العطار كيشم غال من خنيشتو ومشواري. الله يا خوتي الله حق الله العظيم. انا هو دوايا الباحث تنديرو تداني الناس. عرفتي اش درت انا؟ درت البارح الفورنو ديال الضو في داري قسما بالله، ودرتو هكا حطيتو في واحد الطبيقه مدوره، ودرت المالطه ودرتو حاجه هكا تحت مني، وبقيت تنحس براسي طارقت وداني الناس. صافي طحت ما تقعدتش مع بداتي شي كحبه. البارح درت خدمت الكلمه ديال الطوموبيل، كنت في البارح مشيت لتارودات وجيت. عرفتي ملي جيت لتارودات فيها الموت اخواتي خواتاتي، فيها البرد. جيت تالي زكان خلطت ونزلت براسي الطوموبيل حدا الدار وطلعت ونزلت. صافي غير نزلت وهو يضرب غير داك البرد صافي تاع الكلمات طافي تخنق. كنحس براسي صافي ما تلاش فيا وانا ندير الصيدليه ديالي. درت الصيدليه ديالي صبحت الحمد لله منها وجهي تنور. بحال كتسخني كيتحلوا المسامات بقيت ديري هكا كضربي 3 العصفورين بحجر. ثلاثه كتقاديو التشميل ديالك وكتوضي الارحام ديالك كيتنقاو، كداوي شرايين القلب وكتطلعي المناعه. يا سلام في هذا الشيء.
ايوا انتم اخوتي خواتاتي، اللهم صل وسلم وزيد وبارك على سيدنا محمد. ما تبخلوش، راني جمعت معكم شويه. انا اخوتي خواتاتي دخلت عليكم بالله الا ما ديروا هذا العلاج. ديروا اخوتي خواتاتي قسما بالله لا ديروه. ها انتم اخوتي ديروا هذا العلاج، ديروا ها انتم. ها الشيح، ها المروت، ها الخزامه صافي هادو، ها الزعتره 4 المسائل. لا نسيتو تربطوا الفيديو. هذا راه الزعتر خضر، الا ما كانش خضر ديروه يابس، ما عندكمش نتوما الخضور، الا ما لقيتوش اللي موفر لكم ديروه. ها هو هادشي اللي كاين. ايوا انتم اخوتي خواتاتي، الحامض هواطها الله السيترون. ايوا مرحبا بكم اخوتي، اللهم صل وسلم وزيد وبارك على سيدنا محمد. هذه جبت لكم وصفه لا تبخلوش عليها اخوتي خواتاتي. حطي ديالنا والقرنفل صافي يلا، وديروا هادشي خو عليه توضوا عليه. الا عندكم شويه السهر ديروه، ما عندكمش صافي بلاش. ها الخير هنا، ها العشبه، ها العشبه، كل عشبه نبيته، كل عشبه نبيته اخوتي فيها حكمه الله تبيته. ها هما شوفي النعمه اللي عطانا الله، شوفي شحال من النعمه. والبشر تيدير فيك واحد شويه يقول لك درت فيك الخير، والله كيعطينا النعمه الكبيره حتى واحد ما تيقول لك راه عطاني الله. ايوا اخوتي خواتاتي تنودعكم وتبارك الله عليكم المشاهدين ديالي المتتبعين ديالي داخل المغرب وخارج المغرب. كنشكركم بزاف المحبين ديالي، حبابي حباباتي وليداتي بنياتي صحاباتي العزاز عليا الغالين عليا. كنحبكم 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 كلكم اخوتي وكلكم وليداتي وكلكم والديا. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. يلا اخوتي خواتاتي لقيت عنكم نبوسكم. السلام عليكم. ديروا هاد الوصفه، ما نسمح لكم حتى اللي ما باغاش يديرها اخوتي خواتاتي وصلها للناس. ما نسمح لكم اللي ما حكاتش عنده ما نسمحش ليه حتى اللي ما بغاش يديرها وما عجباتوش يرميها للناس. اللي الناس راه مرض اخوتي خواتاتي، الناس راه مرض، راه هاد المرض جا تاني الله يجعل سيدي ربي يهزو علينا. يلا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.